مساء الخير البنات، اليوم جيتكم فيديو خص افضل نوع بلاتين تقدري تستخدميه في المنزل او الوحدة مبتدئة، يعني اللي تحب تصبغ شعرها وحدها في المنزل. هذا البلاتين هو made in ايطاليا، ما فيهش كمية كبيرة، يعني فيه كمية قليله. بالنسبة لوحده يكون شعرها قصير تكفيها علبة واحدة، اما بالنسبة لوحده يكون شعرها طويل من الافضل انها تستخدم علبتين، ما يقطعش الشعر. من الافضل انك ايضا تستخدميه مع oxydant يكون مليح. انا شخصيا نستخدمه مع oxydant اندريا دوتي ويعطيني نتيجة جد رائعة. بالنسبة يعني ماركات اخرى، كاين ماركات اخرى باحجام كبيرة خاصين يعني بال professionnel، اما وحده كي تكون حتصبغ شعرها وحدها في المنزل ننصحك بهاد la marque، ثمنها 25,000 دينار جزائري. يعني هذه اغلب الملاحظات اللي شفتها فيه، يعني يعطيك بزاف لون هايل، سواء درتي les mèches سواء عملية سحب اللون باش تستخدمي صبغة اخرى. في الاخير نقول لكم ما تنساوش تنضموا لعائلتنا، j'aime واشتراك la vidéo. تهلاو في روحكم حبيباتي، سلام.